السلام عليكم الاخت مريم العلاوي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله بخير. امورك هانيه؟ الحمد لله. حاليا النفسية ديالنا راه ارتاحت شوية رغم دوك الصعوبات ورغم الموت ديال الاقارب ديالنا، الا انه كنحمد الله ونشكروه. الحمد لله بخير. الحمد لله على كل حال. اختي العزيزة، كيف كان الاحساس ديالك وكيف كان الشعور ديالك في ديك الليلة اللي وقعت الفاجعة؟ هذيك الليلة ما عمرها ما تنسى. 8 في شهر 9 مع 11 وقسمين، يعني ما عمرها تنسى هذيك الليلة. كانت ليلة هلع وخوف وواحد الرعب، يعني بحال في الافلام ديال الرعب. كنا جالسين ما علينا ما بينين، الله بغينا نعسو، هو يتزعزع بينا الحيط، الدار كاملة تزعزعت، تقول داكشي طق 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 طق. يعني صافي فاش une fois خرجت من البيت دغيا تنجري عند الوالدة، هبط كامل، مشيت عند الوالدة تنتعانق معاها، وباقي هذاك الشيء يعني مستمر. صافي تعانقنا ولينا غير كنشهدوا، كنفكروا هي في الاخرة والاعمال اللي درنا بيننا وبين الله. هذا الشيء فاش كنفكروا. يا اختي العزيزة، كنتي قلتي لي الاب ديالك توفى في 2009، الله يرحمه ويجدد عليه الرحمات. الحالة ديال الام ديالك، يعني الحالة ديالها كيف دايرة مسكينه؟ الحالة ديالها راه ضعيفة ولا يشوف من حالنا. يعني انا اللي كنخدم عليها، بعض المرات كندير bricole هكا، كنمشي نخدم عند عباد الله، ménage، كندير des nounous بحال هكا، كنقابل الوليدات الصغار. بعد نوبات كنشوف ال clients بحال هكا السياح، مع انا عندي لغات اجنبية، فرنسية والانجليزية، كنحاول نوريهم البلاد ديالنا، كنحاول يعني بحال faux guide. كديري انت faux guide؟ نعم faux guide. بالنسبة للدبلومات ديالك وهذا الشيء، يعني قبل ما توقع الفاجعة واش هزيتيهم معاك؟ كنتي حاطهم في شي بلاصة؟ هزيت معايا غير carte nationale، يعني باقي الوثائق الاخرين كلشي. بحال اللي حنا ما نقولوش الحلم ديالك ضاع، ولكن في هذه الفاجعة مشى كلشي، مشى كلشي. واخا يعني الحمد لله، انا واخا انا مغربية حره، ولكن الهوية ديالنا راه بحال قلتي مشات، يعني الوثائق ديالنا كلشي مشى، كلشي تدمر. لحد الان اختي مريم مازال تتقراي ولا حابسه من الدراسة ديالك؟ حاليا شديت الدبلوم ديال la réception، كنقرا في la fac، وإلا جات شي هكا شي concours لا مبادرة كنشارك فيهم. مزيان، اللهم يسر بالتوفيق ان شاء الله. شكرا لك اختي. باش ما نطولوش والختاما، هاد المعاناة اللي عشتي، شنو الرسالة ديالك اختي العزيزة الناس اللي شافوا هاد la vidéo هادي؟ الرسالة ديالي اولا وقبل كل شيء كنشكر ساكنة سوق الاربعاء الغرب على التضامن ديالهم، الله يجازيهم بخير والله يحفظهم والله ينصرهم على من عداهم يا رب يا كريم. يا ربي تحفظهم كيف تحفظ اللسان بين السنان يا رب يا كريم، حيت لانهم وقفوا معنا بزاف المحسنين من بلدان اخرى، ومن كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. كنشكروا المحسنين، كنشكروا جلاله الملك نصره الله، الله يشافيه لنا ويحفظه لنا على هذه المبادرة الوطنية اللي عطانا، وعلى هاد الخيمات، وعلى هاد كنشكروه بزاف بزاف. شكرا بزاف. ختاما لهذا الفيديو هذا، بقى واحد السؤال مطروح لي في دماغي، حاليا انت ومن عايشه؟ حاليا غير انا والوالدة ديالي، يعني خواتاتي مزوجين، خويا ما كاينش هنايا بحكم العمل وداكشي، ما كاينش هنايا، كاين في بلاد اخرى، وانايا دابا والوالدة ديالي. دابا منين راب الدار، واش عاطينكم خيمة ولا جالسين؟ عاطينا خيمة، ما ساكنين عند حد، يعني الدوار كامل تريب، يعني بالصور دوار العرب جماعة اسني اقليم الحوز، تابع لمدينة مراكش. اختي العزيزة، كنعاود نجدد لك الشكر واحتراماتي ليك، واحسن حاجة درتيها في حياتك هي الحمد لله باقا ثقة في الطموحات ديالك. شكرا بزاف على هذا الكلام. الحمد لله، حنا دائما الفتاة القوية المغربية الحرة راه دائما تدافع على بلادها، تدافع على التمغربيت ديالها، كتدافع على الوطن ديالها، على اي حاجة متعلقه بالمغرب. راه حنا كلنا متحدين، كلنا اخوه، حنا مغاربة حتى الموت ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، الله يحفظك. باش نسالي معاك في هذا الاثناء، كتبان لي الحمد لله ولات عندك شعبية مع الناس ولاو كيعرفوك. نعم الحمد لله. نعم غدا وكتشهري بشوية بشوية الحمد لله. يعني انا الحمد لله ما كتهمني الشهرة، كتهمني اكثر السلامة ديال المواطنين ديالنا وديال المغاربة كلهم. السلامة ديالنا راه هي كل شيء الحمد لله. وبنادم يتفكر دوك الذكريات وداك الشيء كيبقى شوية stress. شكرا بزاف اختي مريم، وتحياتي لك على الكلام الطيب. انت انسانه خلوقه، والله يجعل ربي يحفظك ويسعدك ويعطيك ما نوى بخاطرك ان شاء الله. الله يسهل امرك. الاخوان، الاخت مريم العلاوي الناجية اللي كانت من هذه الفاجعة ديال الزلزال باسنياك. نعم اسني، ساكنة دوار العرب اسني. اسني الحمد لله كانت هي الام ديالها من بعد وقعت لها الفاجعة، ها هي بصحة جيدة الحمد لله. وكتشكر الساكنة ديال سوق الاربعاء الغرب، كتشكر الساكنة ديال سوق الاربعاء الغرب بزاف الحمد لله. ماشي غير حنا ولكن بجميع المدن تضامنوا، المغرب كامل من طنجه حتى للقويره، حتى لهنا الاخوان مقالي. انا نقول لكم شكرا بزاف على التضامن ديالكم، شكرا بزاف على الوطنية وعلى الحب ديالكم لخوتنا اللي هنا في هذا في الحوز، في شيشاوه، في مولاي ابراهيم، في كاع المناطق. شكرا بزاف على التضامن ديالكم. حتى لهنا الاخوان ما بقى لي الا نودعكم، ما بقى لكم الا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا ديال اختي مريم العلاوي. شكرا اخويا، الله يحفظك. مرحبا وتحياتي. مرحبا بكم، مرحبا بكم في اي وقت.